السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي، toujours من المدينة المنكوبة ومن الزنقة، من الحومة. هذه الحومة تاعنا يوم العيد، أول عيد فطر المبارك. الساعة راهي ساعتين تاع العشية. يا سبحان الله العظيم، أين الناس؟ أين الشعب؟ إنهم نائمون. والحاجة. سلام، صحة فطر، صحة عيدكم، صحة عيدكم. عيشك. هذه الحكاية في عين الله. تسمى بقعة كيما هكذا ما كان فيها والو، تقول مور، كأنها أهلها ميتين، ما كان والو. ها سبحان الله العظيم، الماكلة والرقاد بصحتهم. المهم غير حاجة واحدة برك، ما يقدروش شعب كيما هكا يتلم ويدير يا ربي غير مسير هكا بخفيف، تكون منظمة وتكون بال calme غير بالسكات، نصرة لإخواتنا في غزة. يجي الواد يقول لك احنا معاهم، احنا معاهم، ما فهمناش كيف معاهم هكا بالهضرة برك. هي معليش الدعاء مليح، بصح زيد شوية الخدمة. هاك عندك تليفون صاحبي نهار كامل هاك تتفرج ودير partager، partager خويا، تصور، partager الفيديوهات، partager باش خلي الناس توعى وتشوف العالم تحرك، الناس كل تحركت، غير احنا قعدنا marche arrière. السلام عليكم.